السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل طاقية بسيطة للمبتدئات، وده طبعا بناء على طلب كتير جدا من البنات إن احنا نشرحها بطريقة هادية وبسيطة وسهلة إن شاء الله في نفس الوقت. هستخدم معاكم لونين، الأحمر والأبيض، خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 4 ملم. هنستخدم اكتر من غرزة في الطاقية بتاعتنا، هنستخدم غرزة السلسلة وغرزة الحشو وغرزة العمود بلفة. عايزين نشوف بس ايه في البداية، طالما الفيديو للمبتدئات، ايه هي الرموز الخاصة بالغرز اللي احنا بنتكلم عليها دي، وشكلها ايه بيكون في الباترون المكتوب. طيب احنا دلوقتي لو اتكلمنا على غرزة السلسلة بيكون شكلها كده، شايفين الشكل البيضاوي ده اهو، بيكون شكل مفرغ، شكل بيضاوي مفرغ، دي غرزة السلسلة. وبنستخدم غرزة المنزلقة اللي بنقفل بيها في نهاية كل سطر، بتكون دائرة بس مظللة او نقطة سودا صغيرة. ممكن كمان السلسلة على فكرة بتكون دائرة بس بردك مفرغة، يعني سواء شكل بيضاوي او دائرة لازم تكون مفرغة. لو جاتلك مظللة تبقى غرزة منزلقة او المقصود منها غرزة منزلقة. يبقى دوت عندنا اهو، شايفين احنا عندنا رمز السلسلة شكل بيضاوي مفرغ او دائرة مفرغة يعني فاضية من الداخل. اما النقطة السوداء او الشكل الدائري المظلل زي ما احنا شايفين دي بتكون غرزة المنزلقة. بعد كده بيكون عندي غرزة الحشو شكل حرف الاكس او الفي او علامة الزائد بالنسبة لعملية الجمع، دي غرزة الحشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. حاول بس ايه نعدل الورقة علشان نشوفها كويس. بعد كده اخر حاجة هنستخدمها مع بعض هي غرزة العمود بلفة، بتكون شكل حرف التي، يعني شرطة نازل منها واحد بالشكل ده وعليها لفة مايلة. اللفة دي بتكون هي اللفة اللي بنلفها حوالين العمود. ممكن يعني في بعض الغرز التانية بتكون عمود بلفتين، فبتلفي على العمود بتعملي شرطتين. عمود ب3 لفات هتلاقي على العمود 3 لفات، عمود ب4 هتلاقي 4 لفات. اللفة المايلة دي هي عدد اللفات اللي بيطلبها منك على العمود، لكن لفة واحدة بيكون عمود بلفة. يبقى دي رموز الغرز اللي احنا هنشتغل بيها في طاقيتنا النهارده، هي سلسله وغرزه المنزلقه. غرزه الحشو بتاخد اي رمز من الاتنين دول، الاتنين واحد على فكره. وبعد كده غرزه العمود بلفه. نبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه نبتدي بيها هنبتدي باللون الاحمر. هنبتدي نعمل مجموعه من السلاسل، هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط حلقه على الهواء زي ما احنا شايفين بالشكل ده. داخل الحلقه بتاعتي بدخل الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. عشان تبتدي ترتفعي سلاسل بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم بالشكل ده، 1 2 3 4. بعد ما خلصت الاربع سلاسل هسيب التلاتة اللي في الاخر دول واروح لاول واحدة فيهم، هدخل في الحلقة الامامية. انا عندي هنا بصوا السلسلة بتكون مكونة من ايه، حلقة خلفية الباك لوب، وحلقة امامية اللي هي الفرونت لوب، والمطب اللي في الخلف. هاجي بقى هنا بلف شغلي بالشكل ده، هدخل تحت الحلقة الأمامية القريبة من وشي كده وهلف الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة كده عملت غرزة منزلقة، إن أنا بسحب الخيط من تحت الحلقة اللي موجودة عندي على الإبرة ومن تحت الغرزة اللي بدخلها. طيب في البداية هنبتدي نشتغل بغرزة العمود بلفة. خيط البداية دوت هاتيه معاكي في ظهر ايه السلاسل بحيث ان هو يختفي معانا واحنا بنشتغل. طيب ارتفاعنا لغرزة العمود بلفة بيكون 3 سلسلة، يعني هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. التلاتة سلسلة دول ممكن تعتبريها من العدد اللي بتشتغليه، وممكن ما تعتبريهاش من العدد اللي بتشتغليه وتعتبريها بس مجرد ارتفاع. لو هتعتبريها من العدد هتشتغلي عليها التزايد بتاع الدائرة او تزايد الطاقية زيها زي اي غرزة غيرها. لكن لو مش بتعتبريها من العدد يبقى هتشتغلي عليها مجرد بس السلاسل الارتفاع في كل سطر، ومش هتشتغلي عليها تزايد خالص. طيب احنا النهارده مش هنعتبرها من العدد ونعتبرها مجرد ارتفاع. هدخل بقى داخل الدائره بتاعتي دي هشتغل 12 غرزه عمود بلفه. بشتغل العمود بلفه ازاي، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا كده معايا حلقتين، 1 2. هدخل الفراغ بتاعي اسحب الخيط واخرج واشد الخيط شويه صغيرين كده، بقى معايا على الابره 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين.
ارجع تاني هعمل تاني عمود. بكرر معاكم الشرح. العمود بلفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي هو داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط لفوق كده شوية صغيرين، بريح الغرزة بتاعتي زي ما احنا شايفين. معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده بقى معايا 1 2 3 4 وبكمل بقى السطر بتاعي 12 غرزة عمود بلفة بالإضافة ل3 سلاسل الارتفاع. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا 12 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و3 سلاسل الارتفاع. هنبتدي نعمل تزايد، واحنا طبعا لو اشتغلنا على ال 12 دول 12 زيهم، الطاقية بتاعتك هتتقوس او الدائرة بتاعتك هتتقوس وتقفل زي الطبق، ومش هتكون مفرودة معاكي لغاية ما توصلي للمقاس اللي انت عاوزاه. طيب نتفق مع بعض اتفاق. احنا عايزين نعرف طريقة او قاعدة التزايد في الدائرة، بحيث ان انت تقدري تعملي القرص دوت لاي حجم انت حباه، سواء طاقية او مفرش او اي دائرة طبعا انت عايزة تعملي بيها اي حاجة. طيب ايه هي بقى قاعدة التزايد في الدائرة؟ اول حاجة احنا عايزين نعرفها ان عدد، وده طبعا نقطة مهمة جدا، عدد الغرز اللي بتبتدي بيها سواء 6 او 8 او 10 او 12 او 24 او اكتر او اقل، ايا كان العدد، والعدد ده بنحدده على اي اساس يا بنات. يعني انا مثلا اشتغلت هنا 12 غرزة عمود، ليه اشتغلت 12 ما اشتغلتش اقل، ما اشتغلتش اكتر؟ هقول لكم. هي ملهاش قاعدة محددة، لكن احنا لما بنيجي بنشوف سمك الخيط اللي انا بشتغل بيه، لو انا بشتغل سمك الخيط قفل معايا، يعني بفضل اشتغل بالغرزة بتاعتي لغاية ما الاقي الدائرة بتاعتي ايه قفلت. انا لو جيت قفلت الدائرة دلوقتي هتكون لي دائرة كاملة. لكن انا لو اشتغلت 6، تعالوا بصوا نعد مثلا 1 2 3 4 5 6، لو جيت اقفل الدائرة بتاعتي مش هتكون وصلت للمكان ده، صح كده؟ ال6 دول واقفين هنا، فهاجي اشدهم هقفلهم هتتقفل؟ لا، هتبقى عامله زي الشيء المقوس زي ما احنا شايفين. اذا انا بفضل اشتغل لغايه ما ابص الاقي على حسب سمك الخيط اللي انا بشتغل بيه وحجم الابره، ببص الاقي الدائره بتاعتي خلاص اتقفلت ومش محتاجه ان انا اشتغل غرز تاني. يبقى بحدد عدد غرز البدايه، سواء بقى خيط سميك سواء خيط رفيع، ايا كان نوع الخيط، على حسب الغرز اللي بتقفل لي الدائره نفسها، يعني مش على حسب حاجه معينه. طيب دي اول حاجه عرفناها. تاني حاجة نعرفها ان عدد غرز البداية اللي بشتغلها زي ما اتفقنا مع بعض ايا كان عددها، هي نفس العدد اللي بيزيد معايا بطريقة التزايد في الدائرة، يعني بقاعدة التزايد في الدائرة. يعني احنا ارتفعنا 12، السطر اللي جاي هيكونوا العدد اللي هيزيد معايا هم 12، وهقول لكم ازاي. العدد اللي هيزيد في السطر اللي بعده هيكونوا 12 برضه. يعني مثلا ابتدينا ب 12، السطر اللي بعده هيكون 24، السطر اللي بعده هيكون 36. في كل مرة هتبص تلاقي نفسك بتزودي 12 غرزة على الغرز بتاعتك. لو بتبتدي ب6 هتبص تلاقي ان عدد التزايد بتاعك في كل سطر هيكون 6 غرز. لو بتبتدي ب8 برضك هيكون عدد التزايد في السطر بتاعك في كل سطر بترتفعيه بتعملي فيه تزايد هيكون 8. يعني عدد غرز البداية هو نفس العدد اللي بيزيد معايا في الدائرة. عدد غرز البداية هو نفس، بعتذر طبعا انا خطي مش حلو قوي، عدد غرز او الغرز التي تزيد في كل سطر. طيب قاعدة التزايد في الدائرة بقى، اول سطر بنعمل عدد غرز البداية زي ما اتفقنا مع بعض. تاني سطر، وهعتبر بقى ان تاني سطر معايا هو اول سطر من التزايد، يعني هكتب رقم 1. يبقى تاني سطر في الدائرة او في الطاقية هو بيكون اول سطر في التزايد. بيكون عندي تزايد على كل الغرز. يعني انا ابتديت ب 12، هشتغل فوق كل واحدة فيهم مرتين، يعني كل عمود هشتغل فوق منه مرتين. هيكون العدد معايا 24 عفوا، هيكون العدد معايا 24. وزي ما قلت لكم على حسب عدد الغرز بتكون العدد اللي بيزيد معاكي. احنا عشان ابتدينا ب 12 كل سطر هيزيد معانا 12. طيب احنا قلنا ان كل سطر هيزيد معانا 12، ايه السبب؟ لان اشتغلت على الغرزة مرتين. لما بشتغل على الغرزة مرتين، هو انا عندي 12 واشتغلت عليها كمان مرة، يبقوا 12 كمان، يبقى اللي زاد معانا كام يا بنات؟ 12. السطر التاني من التزايد وهو بيكون السطر التالت من الطاقية او الدائرة، بيكون التزايد
في الغرزة رقم 2. يعني اول غرزة بشتغل فوقيها مرة، تاني غرزة بشتغل فوقيها مرتين. السطر اللي بعده رقم 3 في التزايد و4 في الطاقية، بيكون التزايد في الغرزة رقم 3. يعني ببعد غرزة عن الغرزة اللي انا عملت فيها تزايد في السطر اللي قبله. السطر اللي بعده اللي هو طبعا 4 و5 في الدائرة، بيكون في رقم 4. وفي كل سطر بقى هبتدي اعمل فيه تزايد بيكون في الغرزة اللي بعد اللي انا عملت فيها او اخر غرزة من التزايد اللي انا عملته. وبتفضلي بقى 5 6 7 8 9 10 لغاية طبعا ايه ما توصلي للمقاس اللي انت حباه من الايس كاب، او للحجم القرص طبعا بتاع الدائرة اللي انت محتاجاها للايس كاب. طيب ازاي اقدر احدد بقى حجم القرص دوت للطاقية؟ حجم القرص انا شرحته معاكم قبل كده في جدول مقاسات الطواقي، وكتبت لكم كمان الارقام او المقاسات الخاصه بكل مقاسات الطواقي من سن يوم لسن الرجل البالغ والمراه البالغه. اللي يحب طبعا يراجع الفيديو، اتمنى ان هو ينول اعجابه. ان انتوا بتاخدوا مقاس دوران الايس دوران الراس كامل. بنجيب نكتبها هنا معلش فوق، باخد مقاس دوران الراس. طيب المعادلة اللي انا هعملها دي اسمها ايه؟ اسمها قطر الدائرة. قطر الدائرة يعني مقاس الدائرة اللي انت محتاجاه بيساوي ايه بقى؟ بيساوي دوران الرأس. انت بتلفي دوران الرأس كامل، بتاخدي المقاس بتاعه كله من اعلى منطقة. يعني بصوا نعتبر ان دي رأس، باجي من عند الجبين هنا من فوق الحواجب وابتدي احط المتر بتاعي والف كده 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 لغايه ما اوصل. بص انا وصلت فين؟ انا ما مشيتش ايه بشكل دائري في نص الراس، لا، جيت من فوق الجبين نزلت بالشكل دوت بالمتر بتاعي لغايه ما وصلت لاقل منطقه او اخفض منطقه عندي تحت الشعر، المنطقه اللي هي بتكون تحت الشعر مباشره، وارجع تاني الف وارجع لفوق تاني لنفس المكان اللي انا كنت واقفه فيه، واحط الرقم اللي طلع لي فوق الصفر. كده بيطلع لي مقاس دوران الرأس بشكل مظبوط. بطرح منه 3 سنتي، وده طبعا عشان عندنا الخيوط من النوع اللي بتمط، فاحنا عايزين نطرح ال3 سنتي دول بحيث ان هي ايه لما تيجي تمط معاكي تبقي انت عامله حساب. بعد ما اطرح ال3 سنتي هقسمها على 3.14 من المية. الرقم اللي هيطلع، الناتج اللي هيطلع اللي هو قطر الدائرة دوت، هو دوت اللي انا بعمل عليه الدائرة بتاعتي. يعني مثلا انا طلع لي الدائرة 11 سنتي، قطر الدائرة 11 سنتي، قست مقاس الدوران طرحت منه 3 سنتي وقسمت على 3.14، فرضا ان هو طلع معايا 3 سنتي 11 سنتي، يبقى قرص الدائرة بتاعي لازم يوصل لل 11 سنتي. باجي مثلا بفضل اشتغل التزايد بتاعي لغايه ما القرص نفسه يوصل ل 11 سنتي، وهكذا لكل بقى المقاسات، لكل فئه عمريه، سواء طفل بيبي او حد كبير او مراه او رجل، ايا كان بتعملي المعادله دي بتعرفي قطر الدائره الخاص بالسن ده. او لو انت حتى الشخص مش قدامك بتجيبي جدول مقاسات الطواقي وبتجيبي منه على طول. انا كاتبه لكم كل المقاسات الخاصه بقطر الدائره ودوران الراس وطول الطاقيه وكل حاجه، هتلاقوه موجود عندكم في جدول ايه مقاسات الطواقي. لكن احنا عرفناها كده بشكل مباشر ان احنا ازاي نقدر نحدد مقاس الطاقيه او مقاس قطر الدائره اللي هنعمل عليه التزايد. نبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي بقى نعمل التزايد بتاعنا. عرفنا طريقه التزايد في الدائره والقاعده بتاعتها، عرفنا ازاي نقدر نحدد المقاس، وعرفنا كمان ازاي نقيس دوران الراس لاي شخص. هاجي عندي هنا في ثالث سلسله ارتفاع 1 2 3، باجي هنا برفع الحلقه الاماميه بالشكل ده، وارجع تاني انزل تحت الحلقتين اللي ورا، وهاخد معايا خيط البدايه كمان على الابره، هلف الخيط واسحب واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. انا كده قفلت السطر بتاعي. طيب هنرتفع من نفس المكان اللي انا واقفه فيه 3 سلسله زيهم بالظبط، واعتبرنا ال3 سلاسل دايما هتكون معانا مش غرزه، هنعتبرها مجرد بس ارتفاع. 1 2 3. هروح بقى اشتغل. انا اتفقت معاكم ان غرزة الارتفاع دي انا مش بعتبرها غرزة معايا خالص، مجرد ارتفاع بس يسمح لي ان انا اقدر اشتغل الغرز اللي بعدها، يعني مش هعمل عندها تزايد ولا حاجة. طيب هبتدي بقى من الغرزة الاولى عندي هنا. بشتغل فين يا بنات؟ بصوا عندي حرف الفي اهو، بيكون عندي ضلعين، ضلع امامي وضلع خلفي. الفراغ الصغير اهو، بصوا حتى باين في الغرزة التانية اكتر. الفراغ الصغير دوت هو اللي انا بشتغل تحته. الفراغ اللي ما بين العمودين نفسهم ما بشتغلش فيه.
الا اذا كان الباترون بيقول لي اشتغل فيه. لكن احنا هنا طبعا في الشغل الطبيعي انا بشتغل فين يا بنات؟ تحت حرف الفي مباشره، الفراغ الصغير ده. طيب نبتدي بقى نشتغل فوق اول غرزه غرزتين، بلف الخيط على الابره وبنزل تحت حرف الفي، وباخد معايا خيط البدايه عشان اخفيه معايا، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقى 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. تاني في نفس الفراغ هشتغل كمان عمود بلف في نفس الفراغ. نروح بقى للغرزه رقم 2، نشتغل فوقيها غرزتين، بلف الخيط وبدخل واسحب الخيط تاني واخرج، وبعد كده اكمل الغرزه بتاعتي. اشتغلت كده عمود، كمان عمود، بلف الخيط وادخل في نفس الفراغ هو رقم 2 واكمل العمود التاني. الغرزة رقم 3 بشتغل فوقيها مرتين، وكل الغرز في السطر دوت بشتغل فوقيها مرتين لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي، بيكون معايا 24 غرزة. وليه قلت على 24 غرزة بشكل كده مباشر؟ لان انا عارفة عدد سلاسل عدد الغرز اللي ابتديت بيها كانوا 12، لما هعمل عليهم تزايد كلهم هيكونوا 24، معنى ان انا بعمل عليهم تضعيف كلهم. هكمل بقى السطر بتاعي فوق كل غرزة مرتين وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي. طبعا اخر غرزة اهي اشتغلناها. بصوا يا بنات، المكان اللي انا قفلت فيه بغرزة منزلقة ده مش فراغ، ما تعتبريش المكان ده فراغ، ده المكان اللي انا قفلت فيه. السحبة دي حرف الفي ده بيكون بتاع غرزة المنزلقة مش من العدد، عشان ما حدش يشتغل فيه وتبص تلاقي العدد معاكي اختلف وتقولي اختلف ازاي وليه، بدل ما تفضلي تعدي وفي الاخر تلاقي نفسك ايه وصلتي العدد خطأ. المكان ده ما بنشتغلش فيه، ده مكان تقفيل السطر بتاعي. طيب في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة عشان ادخل، طبعا اقفل برفع الحلقة الامامية من السلسلة بس هي بتكون ضيقة شوية، بسم الله، وارجع كده للخلف من تحت بقى الحلقتين اللي بعدها، ادخل في الظهر كده، اسحب الخيط واخرج من تحتها، من تحت الحلقتين دول، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. زي ما احنا شايفين كده خلصنا السطر التاني او الاول في التزايد. طيب القرص بتاعنا مفروض، لان في بنات كتير بيشتكوا بيقولوا ان القرص بيكون يعني مضموم كده وبيقفل زي الطاقية، وما بيسمحلكيش ان انت تعملي التزايد اللي انت محتاجاه. طالما هتمشي على القاعدة مظبوط هتمشي، هتلاقي القرص بتاعك مفروض وهو ممتاز ومفيهوش اي مشكلة ولا اي عيوب. طيب تاني حاجة هنقولها برضك، انك ما تشديش ايديكي في الخيط وانت بتشتغلي، يعني ما تجيش تتنك شده الخيط كده وانت شغاله، هتبص تلاقي الغرزه ما خدتش حقها كويس من الخيط اللي محتاجاه، وهتكون قصيره او طويله على حسب بقى ما انت شديتي الخيط بتاعك. حاولي يعني مش تسيبي بردك ترخي الخيط خالص بحيث ان هو يكون متراهل معاكي، لا خليه في المتوسط، خلي ايديكي مرتاحه زي ما احنا ماسكين الخيط بالشكل ده، وبسيب للغرزه زي ما هي ايه محتاجه. طيب بالشكل دوت هتطلع معاكي الطاقيه او القرص بشكل مظبوط لغايه ما توصلي للتزايد اللي انت محتاجاه. هرتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم ارتفاع سلاسل بس مش عدد معايا من الغرز، يعني اول غرزة هشتغل فيها الغرزة اللي جاية. طيب ناخد بالنا بالشكل دوت، الغرزتين اللي تحت دول كانوا فراغ واحد من تحت صح؟ اول غرزة احنا طبعا في السطر رقم 2 من التزايد ورقم 3 من الدائرة. رقم 2 من التزايد يعني بشتغل التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2. خلاص يا بنات، وطبعا انا بحدد معاكم 3 في الدائرة هيكون رقم 2 في التزايد، احنا اول سطر نعمل فيه تزايد هو كان رقم 2 عشان تعرفي التكرار معايا. السطر رقم 2 هيكون رقم 3 في الدائرة، لكن 2 في التزايد. رقم 2 في التزايد بيكون التزايد عندي فين؟ في الغرزة رقم 2، يعني اول غرزة بشتغل فوقيها غرزة واحدة بس. تاني غرزة وهتلاقوها اخر واحدة من التزايد اللي تحت زي ما احنا شايفين اهو، هي دي اللي بشتغل فيها مرتين. يبقى هروح فوق اول غرزة اشتغل غرزة واحدة بس، وتاني غرزة هي اخر واحدة من التزايد اللي تحت، شايفين بشكل رقم 7 او حرف الفي. اشتغلنا فوق الاولى غرزة واحدة، التانية الاخيرة اهي هشتغل فوقيها مرتين، يعني دايما بنشتغل في اخر غرزة من التزايد الجديد كده واحد، وارجع تاني في نفس الفراغ هو هدخل واشتغل كمان غرزة. بنات طبعا اللي عارفين كل المعلومات دي سامحوني لاني بطول في الشرح للبنات المبتدئات، انا بحاول اخصص بس الفيديو دوت للبنات المبتدئات عشان خاطر يعرفوا كل المعلومات زينا زيهم بالظبط. الغرزة اللي جاية هعتبرها رقم 1 من الغرزتين اللي جايين، يعني هشتغل فوقيها مرة واحدة
الغرزة رقم 2 من التزايد اللي تحت، يعني اخر واحدة في التزايد اللي تحت هشتغل فيها مرتين. 1، ارجع تاني في نفس الفراغ 2. والسطر بتاعي كله بيمشي بنفس الطريقة، ان غرزة بشتغل فيها مرة، غرزتين، غرزة غرزتين، غرزة غرزتين، غرزة غرزتين، لغاية ما بلف الدوران بتاعي كله واوصل لاخر غرزة. وزي ما قلت لكم الشكل الاخير ده حرف الفي ده مش مكان بشتغل فيه. نعد الغرز بتاعتنا ونشوفها من تحت فين. اخر واحدة اهي، شايفين اهو، المكان ده مش بشتغل فيه. بكمل بقى السطر بتاعي غرزة غرزتين، غرزة غرزتين فوق كل الغرز اللي بتقابلني وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزتين هنشتغلهم مع بعض، لان هنا هنقف عند معلومة جميلة جدا. طيب انا السطر اللي بعمل فيه تزايد لازم اخر غرزة تكون عندي فيها عدد زوجي من الغرز. يعني لو انا وصلت لاخر السطر ولقيت اخر غرزة معايا فيها غرزة واحدة بس، يبقى العدد اللي انا بشتغله كله فيه حاجة غلط. في غرزة نسيت اشتغلها، في غرزة اشتغلت فيها مرتين، ترجعي تراجعي العدد بتاعك تاني مرة تانية. لكن لو ختمتي بغرزة فيها عدد زوجي من الغرز يبقى العدد بتاعك صحيح، من غير ما تفضلي تعدي 1 2 والاعداد تكون كتير معاكي وتلخبطك. لا، لو اخر غرزة انتهت معاكي بعدد زوجي يبقى العدد معاكي صحيح. يبقى الغرزة اهي اللي قبل الاخيرة فيها غرزة، الغرزة الاخيرة خلاص فيها عدد زوجي، يعني اشتغل فيها مرتين، يعني العدد معايا صحيح. 1 تاني في نفس الفراغ 2. كده خلصنا اخر غرزة. المكان دوت زي ما اتفقنا مع بعض مكان التقفيل، مش بشتغل فيه. بصوا القرص بتاعي مفروض ما فيهوش اي حاجة خالص، الشغل بتاعي نضيف من قدام ومن ورا، لاني انا بخفي الخيوط زي ما احنا شفنا في البداية معايا خلف الغرز كلها. في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلق. السطر اللي جاي هو تالت سطر معايا في التزايد ورابع سطر في الدائرة. طيب تالت سطر في التزايد بيكون التزايد عندي في الغرزة رقم كام؟ رقم 3. 1 2 3، لكن هو رابع سطر من الطاقية. خلاص يا بنات، يعني عشان نبقى فاهمين النقطة دي اكتر من مرة. تالت سطر بيكون عندي التزايد في الغرزة رقم 3. طيب نجيب بقى اول 3 عندي هنا من تحت. بصوا اول غرزة هتكون فوقيها غرزة واحدة، لان هي كده كده غرزة فردية. تاني غرزة هتلاقوها اول واحدة في التزايد اللي كان عندي تحت، شكل الفي او رقم ال7 اللي عندي تحت، الاتنين اللي موجودين في غرزة واحدة من تحت. طيب اول واحدة منهم اتفقنا ان احنا بنشتغل فيها مرة واحدة بس، اخر واحدة من التزايد اللي تحت هي اللي بعمل فيها التزايد، يعني بشتغل فيها مرتين. فكده كده سواء في القاعدة حفظناها او سواء ان احنا حتى مش حافظين القاعدة اي ارقام عندنا، هنبص نلاقي ان هي اخر واحدة في التزايد. يبقى اول غرزة بشتغل فيها مرة واحدة، يعني غرزة عمود واحدة. تاني غرزة بشتغل فوقيها عمود واحد. تالت غرزة بقى اللي هي الأخيرة في التزايد تحت بشتغل فيها مرتين. 1 مرتين 2. أرجع تاني أكرر بقى مع المجموعة اللي وراها 1 1 2 1 1 2 1 1 2 وهكذا. غرزة واللي بعدها اللي بعدها غرزة، اللي بعدها 2 في نفس الفراغ. 1 عمود، تاني في نفس الفراغ 2 عمود. وهكرر بقى السطر بتاعي كله 1 1 غرزتين، غرزة غرزة غرزتين، عمود عمود 2 عمود، عمود عمود 2 عمود، عمود عمود 2 عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر بتاعنا، وزي ما احنا شايفين القرص بتاعنا قد ايه جميل ومفروض وممتاز. بقفل في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بغرزة منزلقة. السطر الجاي هيكون السطر رقم 4 في التزايد ورقم 5 في الدائرة، يعني 1 2 3 4 اللي جاي رقم 5، لكن هيكون في التزايد بتاعنا رقم 4. بارتفاع كالمعتاد 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم مجرد ارتفاع سلاسل بس. بعد كده هبتدي بقى اروح اعمل التزايد بتاعي. تعالى ناخد اول مجموعة لغاية اخر واحدة عملنا فيها تزايد تحت. هلاقي اول غرزة فردية يعني بشتغل فوقيها مرة واحدة بس، تاني غرزة فردية بشتغل فوقيها مرة واحدة بس. الغرزة اللي جاية هتكون واحدة من الاتنين اللي فيهم تزايد تحت.
يعني هشتغل اول واحدة بدون تزايد، تاني واحدة والاخيرة هي اللي بيكون فيها التزايد. يعني التزايد بتاعي هيكون فين 1 2 3 غرزة بدون تزايد، ورقم 4 هي اللي بعمل فيها التزايد. يعني التزايد بتاعي بشتغل غرزتين فوق غرزة رقم 4. اول غرزة بدون تزايد وفوقيها غرزة عمود واحدة بس، تاني غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة عمود واحدة بس، تالت غرزة بدون تزايد يعني فوقيها غرزة عمود واحدة بس، رابع غرزة هي اللي فيها التزايد وهي اخر غرزة من التزايد اللي كان تحت. 1 وارجع تاني كمان مرة 2. كده انا لما اجي اعمل التزايد في الغرزة اللي فوق هبعد غرزة عن اللي كانت تحت هنا. ليه؟ لان الغرزة اللي زادت عندي دي هي اللي بيكون فيها تزايد من فوق. يعني التزايد بتاعي من فوق هيكون فين لو بعمل تزايد، لان ده اخر سطر هعمل فيه تزايد، علشان المقاس بتاعي طبعا محدداه على اساس 3 سنين. لكن لو هعمل لاكبر من 3 سنين هزود بقى التزايد بتاعي لغايه ما اوصل لقطر الدائره اللي احنا ايه عاوزينه. طيب انا قطر الدائره بالنسبه لسن 3 سنوات بيكون من 14 ل 15 سنتي، اما طول الطاقية كاملة بيكون من 19 ل 20 سنتي، عشان برضك نكون عارفين كل مقاسات الطاقية اللي احنا بنشغلها مع بعض النهاردة. هرجع تاني اكرر عمود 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 2 عمود، وهتلاقوه الغرزة رقم 2 في التزايد اللي كان تحت شكل السبعة ده او حرف الفي. ارجع عمود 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 2 عمود، وهكذا طبعا حتى اصل الى نهاية السطر. عمود عمود عمود، يعني 3 عمود بدون تزايد، ورقم 4 هي اللي بشغل فوقيها مرتين. 2 عمود 1 2، وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلصت السطر بتاعي زي ما احنا شايفين، والقرص بتاعنا مازال مفرود ومنتظم زي ما احنا شايفين. طيب انا كده وصلت للمرحله طبعا اللي مش هعمل فيها تزايد تاني. ليه؟ لاني وصلت لقطر الدائره، واحنا اتفقنا مع بعض، انا كاتبه لكم هنا كمان عشان تفتكروا من المقاس. قطر الدائره من 14 الى 15 سنتي، يعني ايهما اقرب. لو وصلتي لل 14 كان بها هتوقفي التزايد، لو لقيتي نفسك وصلتي لل 15 مفيش مشكله برضك، يعني يبقى خلاص هتوقفي التزايد ايا كان بقى فيهم اللي وصلتي له على حسب طبعا سمك الخيط اللي بتشتغليه. ده بالنسبه للثلاث سنوات. طول الطاقيه من 19 ل 20، بس انا كتبت لكم 20 عشان تكون ايه مرتاحه معاكم. طيب ازاي بقيس بقى قطر الدائره؟ باجي عند المكان المكتوب عنده، بصوا المتر اهو سي ام يعني سنتيمتر، ما تقيسيش من المكان اللي مكتوب عنده ده الاي ان. الاي ان ده انش، مش هتقيسي بيه، هتقيسي من مكان السنتيمتر. بقيس ال 14 سنتي بتوعي او ال 15 سنتي بتوعي على حسب بقى ما قطر الدائره يطلع معايا. بقيس منين؟ بحط المتر بتاعي من قبل الصفر، يعني مش باجي من عند الصفر بالظبط، لا المكان الابيض اللي قبل الصفر ده انا بخليه معايا في بدايه ايه الطاقيه بتاعتي. طيب انا كده وصلت لكام سنتي اهو. بصوا لازم المتر بتاعي يمر من خلال الدائره، يعني ما اجيش اقيس من الحته دي واقول لا ده انا وصلت، ولا اقيس من الحته دي واقول لا ده انا وصلت. لا لازم اجي هنا عند نص الدائره بالظبط، لازم امر من قطر الدائره اللي هو عفوا منتصف الدائره، سنتر الدائره بتاعي ده. احط بقى المتر بتاعي كده. بصوا اخر مكان وصلت له كام؟ 14 سنتي، يعني انا كده وصلت للمقاس اللي انا عاوزاه. طيب في بنات هيقولوا لي طب ما توصلي لل 15 بالظبط. نقيس طول السطر الواحد، هنبص نلاقيه سنتي كامل. انا لو عملت بقى السطر اللي جاي فيه تزايد، يعني هيكون عندي سنتي من الناحيه دي وسنتي من الناحيه دي، لان طبعا بشتغل من هنا الدائره بتاعتي بتكون فيها من هنا ومن هنا شغل، يعني انا هيكون عندي 2 سنتي زياده، هوصل لمقاس 16 سنتي. و16 سنتي دوت قطر الدائره هيكون لسن اكبر، يعني من سن 10 سنين ل 17 سنه، هتفرق معاكي كتير جدا. فهتوقفي التزايد خلاص لغايه ال 14 اللي انت وصلتي لغايه عنده. لقيتي نفسك 14 ونص اوكي، لقيتي نفسك 15 اوكي، مفيش مشكله. المهم ان انت ما تزيديش عن العدد اللي انت ايه حباه، يعني احنا لو قلنا لو زودنا اكتر من كده هيزيد معانا سنتي كامل عن ال 15، يعني مش هينفع معانا الشغل بالشكل ده. زي ما احنا شايفين خلاص كده مش هشتغل تزايد. معنى اني مش هشتغل تزايد يعني هشتغل على كل غرزه غرزه واحده بس، مفيش اي مكان عندي هنشتغل فيه غرزتين. في ثالث سلسله ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. خلاص طالما هشتغل بغرزة واحدة بس يبقى ما عنديش مشكلة في الأعداد،
ومش هفكر بقى انا هتزايد فين ولا مش هتزايد فين. طيب للبنات اللي هتعمل لمقاس اكبر من كده، هنشتغل التزايد فين؟ هنشتغل السطر اللي جاي التزايد في الغرزة رقم 5، وقلتها على طول مباشرة اللي احنا خلاص حافظين التكرار بتاعنا والرقم اللي احنا ختمنا عنده. السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 4، السطر اللي احنا فيه دوت هيكون في رقم 5، اللي بعده في رقم 6، اللي بعده في رقم 7، وهكذا. ولو شفناها عملي هنبص نلاقي 1 غرزة واحدة، 2 غرزة واحدة، 3 غرزة واحدة، 4 غرزة واحدة. اخر واحدة في التزايد اللي تحت هي اللي فيها غرزتين، يعني في رقم 5. ريدي يا بنات؟ هرتفع 1 2 3 سلسلة، واتفقنا مع بعض ان دايما ده المكان اللي بقفل فيه يعني او برتفع فيه، يعني مش هعتبره عدد معي. هبص الاقي نفسي بقى بشتغل فوق كل غرزة بتقابلني غرزة عمود بلفة واحدة، 1 دبل كروشيه فوق كل غرزة تقابلني. 1 واللي بعده 1 عمود، واللي بعده 1 عمود، واللي بعده 1 عمود، عمود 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 عمود، لغايه ما بوصل. بصوا انا ما عدتش بقى ولا قلت هعمل هنا تزايد ولا غيره، خلاص عمود فوق كل غرزه عندي. وليه بشتغل عمود فوق كل غرزه عندي وما بعملش تزايد؟ خلاص لان انا عايزه القرص بتاعي دوت بقى يبتدي يقوس ويديني شكل الطبق او يديني شكل الطاقية. هكمل بقى فوق كل غرزه غرزه واحده بس لغايه ما الف الراوند بتاعي كله، السطر بتاعي كله، وارجع لكم نقفل السطر مع بعض ونبتدي نضيف لون جديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلص السطر معايا. بصوا تلاقوا الطاقية خلاص تلقاء نفسها بدأت تقلب ايه على شكل قرص زي ما احنا شايفين او طاقية. طيب احنا كده قبل ما اقفل السطر بتاعه نقفله الاول، مفيش مشكلة. في ثالث سلسلة ارتفاع كالمعتاد طبعا بنقفل بغرزة منزلقة. كنت هضيف اللون الجديد دلوقتي، لكن انا محتاجة نص الطاقية يكون بالاحمر ونص الطاقية يكون باللون الابيض. نرتفع بس 1 2 3، وهشد الخيط بالشكل ده شوية. هقسم الطاقية بتاعتي كده نصين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. احط الطاقية بتاعتي قدامي زي ما احنا شايفين. انا محتاجة طول الطاقية كام يا بنات؟ محتاجة 19 او 20 سنتي. طيب احنا لو احنا عايزين نعملها كلها لون واحد، خلاص انا هشتغل طبيعي لغاية ما اوصل لل20 سنتي. اما لو انا هقسمها بقى يعني لونين او 3، بشوف المقاس اللي انا محتاجاه لكل لون هيكون قد ايه من ال20 سنتي دول، وبشتغل على الاساس ده. طيب احنا قلنا هنعملها مناصفة، يعني نص احمر ونص ابيض، يعني محتاجة 10 سنتي للون الاحمر. نشوف بقى هنقيس ازاي. بحط الطاقية بتاعتي بالشكل ده وبجيب المتر. الصفر بتاعي اهو، قبل الصفر طبعا زي ما اتفقنا مع بعض اهو. باجي هنا انا وصلت كام سنتي؟ 9 سنتي، يعني فاضل لي سنتي كمان. يعني مش هينفع اضيف اللون الابيض دلوقتي، لسه ما وصلتش للطول اللي هضيف فيه اللون الابيض. الابيض هنضيفه السطر اللي جاي، يعني هكمل السطر ده بنفس ايه اللون الاحمر. كل حاجه بتمشي معانا بالحساب وبالارقام وبالترتيب. طيب دلوقتي احنا خلاص ماشيين لغايه ما نوصل لاخر سطر في الطاقيه. هنبص نلاقي نفسنا بنشتغل فوق كل غرزه غرزه واحده بس، يعني نفس اللي عملناه السطر اللي فات. هشتغل عمود على كل عمود يقابلني، ما بعملش تزايد خالص. عمود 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 عمود، فوق كل عمود بشتغل عمود زي لغايه ما بوصل لنهايه السطر بتاعي. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وفي اخر سطر لينا. قبل ما نكمل السطر كمان نشوف المقاس. وطبعا احنا عارفين ان هو هيكون ان شاء الله مظبوط، لكن لازم تشوفي كل حاجة ايه بالارقام. خلاص بصوا احنا كده وصلنا ل10 سنتي بالملي، يعني مش محتاجة حاجة تاني. ده بالنسبة طبعا للون الاول لانه هو نص الطاقية كده. هنيجي بقى في اضافة اللون الجديد للغرزة. عندي طريقتين لاضافة اللون الجديد، اما ان انا اضيفه في بداية السطر واسحبه كأنه غرزة منزلقة، او اضيفه في اخر حلقتين من الغرزة بتاعتي الاخيرة. وده بصراحة اللي انا بفضله. انا دايما بفضل ان انا اضيف اللون الجديد في نهاية الغرزة الاخيرة من السطر اللي انا بشتغله. طيب انا كده اشتغلتش يعني ما اشتغلتش اخر غرزة، هشتغلها معاكم. انا كده معايا حلقة بلف الخيط بقى وحلقتين، هدخل الفراغ بتاعي لاخر غرزة، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة كده كام حلقة يا بنات؟ 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين. لو انا بكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج من حلقتين الباقيين. لو بضيف لون جديد بسيب بقى اللون الاحمر واجيب اللون الجديد بقفل عقدة بداية. ممكن اسحبه كده على طول من غير، بصوا يعني بصوا ممكن اسحبه كده، يعني اسحبه بالشكل ده
على طول من تحت هنا من غير ما اقفله عقدة بداية. بس انا بفضل اقفله عقدة بداية عشان مع الغسيل مع المكوى مع الاستخدام مهما اتحركتي بالايس كاب او باي شيء بتشغليه تكون العقدة دي بردك ايه حاكمة معايا الشغل، عمرها ما هتفلت معايا تاني. هاخد بقى الحلقة اللي باللون الجديد اسحبها من الحلقتين الباقيين عندي على ايه الابرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم، طرف الخيط الابيض الجديد وطرف الخيط الاحمر، بجيبهم معايا تالت سلسلة ارتفاع اهي، بدخل من تحتها اهي، وبخلي معايا كمان طرفين الخيط اللي انا بخفيهم معايا، واسحب بقى الخيط واخرج من تحت الحلقات دي كلها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. كده انا خلاص خلصت العمود الاخير وضفت اللون الجديد بتاعي. دي الطريقة الاولى واللي انا بفضلها. طيب الطريقة التانية هي ايه؟ اني بكمل العمود الاخير للاخر وبقفل كمان بغرزة منزلقة، وابتدي بقى اسحب الحلقة بتاعتي بغرزة منزلقة من الحلقة الموجودة دي وارتفع الثلاث سلاسل 1 2 3 بالشكل دوت. دي طريقة، والطريقة التانية طريقة، وايا كانت الطريقتين صح عشان في بنات كتير بيتجادلوا معايا في الموضوع ده. الطريقتين يا بنات صح. الطريقة انك تختمي في نهاية الغرزة او تسحبي بمنزلقة في بداية السطر بتاعك، ايا كان اللي بالطريقة اللي هتحبوها تكملوا بيها. مش هنرجع تاني بقى للطريقة اللي بحبها، خلاص نكمل على الاساس ده. هجيب بقى طرفين الخيط اللي انا هخفيهم معايا، اللون الاحمر بسيب منه مثلا حوالي 10 سنتي وببتدي اقص. اما انك تخفيه بقى زي ما احنا بنخفيه مع بعض دلوقتي، او في النهاية خالص بإبرة التنظيف بتبتدي تخفيه، تلضميه في إبرة التنظيف وبعد كده تخفيه عندك داخل الشغل. بردك الخيط الابيض لو هتخفيه بإبرة التنظيف مش بالطريقة اللي احنا هنعملها دلوقتي بتسيبي منه 10 سنتي فوق كل غرزة خلاص لغاية ما اوصل لطول الطاقية كلها بشتغل غرزة واحدة بس اهو. بصوا بدخل بقى تحت حرف الفي للغرز بتاعتي وبخلي معايا طرفين الخيط اللي انا بخفيهم معايا واشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة بس كده. واحد واللي بعدها واحد واللي بعدها واحد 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 لغاية ما بوصل ايه لنهاية السطر. في نهاية السطر في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بقفل بغرزة منزلقة وارجع ارتفع 3 سلسلة واشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه وهو 20 سنتي. لكن انا هوصل ل 19 سنتي وارجع لكم تاني لان انا حابة ان احنا نختم اخر 3 سطور عندنا يكونوا بغرزة الحشو. لو هتشتغلوها كلها بغرزة العمود يبقى هتوصلي لل20 سنتي كاملين او 19 سنتي كاملين خلاص يا بنات. لكن لو حابة تضيف الاطار الاخير يكون بغرزة الحشو هتنقصي سطر، وهو طبعا السطر بتاعك ده بيكون سنتي وعندنا غرزة الحشو بتكون تقريبا التلاتة في حدود السنتي بتاعنا. هكمل لغاية ما اوصل ل 19 سنتي وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص وصلت لعدد السطور اللي انا محتاجاه زي ما احنا شايفين كده. وصلنا لطول الطاقية بس فاضل سنتي واحد هنعمله بغرز الحشو. لو حابين توقفوا بقى خلاص على كده وما تشغلوش غرز حشو وتقفلوا الطاقية بتاعتكم بنفس الغرزة هي غرزة العمود هتكملوا سطر كمان بغرزة العمود وبعد كده تقصوا الخيط وتنضفوا. اما لو هتكملوها بغرزة الحشو زي ما هنعمل هنشغلها بالطريقة دي. احنا تحت في غرزة العمود كنت برتفع 3 سلاسل ارتفاع عشان خاطر اشتغل العمود اللي بعده على طول، لكن 3 سلاسل دول كانوا مجرد ارتفاع. لكن في السطر دوت هشتغل في نفس الفراغ ليه؟ لاني بشتغل غرزة حشو. غرزة الحشو بيكون ارتفاعها سلسلة واحدة بس، نرتفع سلسلة وداخل نفس الفراغ هو فوق 3 سلسلة هشغل غرزة حشو وبعد كده الغرزة اللي بعدها غرزة حشو. بدخل اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين على الابره بلف خيط واخرج منهم تاني. بكرر غرزه الحشو بيكون عندي على الابره حلقه بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج اتبقى حلقتين هلف خيط واخرج منهم. في غرزه الحشو انا ما بلفش الخيط على الابره وانا داخله بدخل بس انا معايا كده الحلقه الاساسيه بدخل في فراغي هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم. وفوق كل غرزه بتقابلني بشغل غرزه حشو واحده زي ما احنا شايفين لغايه ما بخلص السطر بتاعي كله غرز حشو فوق غرز العمود كل غرزة فوقيها غرزة زيها بالظبط. وبعد كده هرجع لكم في نهاية السطر نشوف نبتدي سطر جديد مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت اخر غرزة. بصوا بقى بنقفل فين هنا. اول غرزة اشتغلتها بنزل تحت حرف الفي بالكامل زي ما احنا شايفين واسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابر. في نفس المكان هرتفع سلسلة وهدخل في نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو
وفوق كل غرزة بتقابلني بدخل وبشتغل غرزة حشو زيها، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. وفي نهاية الراوند بقفل فوق غرزة الحشو بغرزة منزلقة وارتفع سلسلة واشتغل زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. بكمل بقى لغاية ما بوصل للسنتي الناقص عندي. هو انا اعتقد انا يعني على ما اتذكر ان غرزة الحشو بتكون نص سنتي، لكن انا بشتغل 3 سطور بحيث ان لو هي اقل من النص سنتي شوية صغيرين يكون السنتي بتاعنا كده كامل زي ما احنا شايفين. وبكمل بنفس الطريقة، وفي النهاية خالص بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وبسيب مسافة 10 سنتي من الخيط، وببتدي بعد كده انضف الخيط بتاعي تحت الغرز ايه اللي هي طبعا تحت حرف الفي من الغرزة بتاعتي. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، وهو بناء على طلب كتير من البنات المبتدئات. اتمنى يا رب ان انا اكون وصلت لكم المعلومة بطريقة يعني سهلة وبسيطة وتكون هادية كده وتكونوا فهمتوها معايا. اتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.